Mekawi Ismahen, 39 ans, ex-OPS manager dans une entreprise de logistique. J'ai dû arrêter de travailler par rapport au مرض ديالي. Un certain jour, avril 2018, حسيت بلي عندي une masse, يعني كتلة في le sein gauche ديالي. Et suite à ça, j'ai consulté et j'ai su que c'était un cancer. Après consultation chez le médecin, j'ai une masse avec ce qu'on appelle des trucs malignes. Donc en d'autres termes, un cancer. J'étais un peu choquée. C'était le jour de mon anniversaire. Je ne savais pas comment j'allais dire ça à ma famille, comment ils vont réagir. La première personne en fait, c'était bien entendu mon mari. En consultation, c'était sans lui dire. Mais quand je suis allée le médecin, j'avais trop peur. J'ai fait un message, je bon voilà, en fin de compte, je vais aller consulter. قال لي علاش ما قلتيليش etc. Mais كي خرجت من عند الميدسان لقيته هو يستنى فيا في الدروج. Alors le médecin مع الاول قالت لي elle a essayé d'être un peu كيفاش نقولوا pédagogue معايا ولا un peu humaine quoi. En disant non, ça va pas, c'est pas vraiment un cancer, ou de نشوفوا لازم تروحي CPMC, etc. رحت لدارنا, j'ai dû annoncer la nouvelle à toute ma famille. Chacun de كل واحد من la famille ديالي comment il a réagi. Par exemple, ma mère, elle a été dans le déni pendant plus d'une année quoi. Par contre, mes frères, خاوتي, mon mari, ils étaient là dès le début. كانوا هناك معايا dès le début. J'ai une petite fille de maintenant elle a 9 ans, elle a été très courageuse. عرفت بلي لازم ندير une ablation du sein, c'est-à-dire استئصال الثدي وكاع la suite par exemple la chimiothérapie. Donc هدرت مع الزوج ديالي قلت له وي بون فوالا هذه هي لا سيتوياسيون, نحكي لك كامل واش قالت لي الميدسان, نحكي لك تو عندك لو شوا. لا ريبونس ديالو اني معاك جوسكو بو, نكون معاك حتى كما قال هو كان تدخلي في الحيط. مع الاول رحت يعني افيك ان كوراج, رحت قلت بلي ربي كتب لي هذه الحاجه نروح نديرها ونشوفوا شنو هي. ما على باليش جو في اسيي دو فوار. رحت قدام الامر الواقع, رحت موجده روحي بور موا اني حينحوا لي ان سان اي بي سي بون. لو بروميير جور نهار لوبيراسيون جاز بيان. C'était moral talali, toute ma famille قدامي. Le deuxième jour, داوني les douleurs, بديت نحس واش هي حاجه ناقصه في الكور ديالك. Le troisième jour, c'était vraiment difficile, surtout lorsqu'il s'agissait, surtout كي جات الممرضه باش تحي لي تبدل لي البونسمون. شغل يا انا يا هو يا هذا الكونسير. كي دخلت dans une salle, لقيت si je me rappelle très bien, c'était à peu près 18 femmes. Ce qui était un peu choquant, c'est la tranche d'âge. يعني حنا يقول لك باللي لازم dépistage à partir de l'âge de 50 ans, alors que c'est pas vrai. Il y avait sur les في هذوك 18 مرة كانوا minimum واحد 6 ولا 7 لاج تاعهم تحت 45 ans. Dès la première séance, من بعدها حسيت روحي بيان, كنت حاسه روحي très bien physiquement. الميدسان ديالي قالت لي de préférence قصي من شعرك باسكو شعرك راح يطيح. كي دخلت للدار جي بريفيري كاريمون لو رازي. قلت للمسيو, قلت له جو بريفير انا نرازي شعري, انا نحيه وما نحيوليش لو كونسير ولا لا شيميو ولا. اي سيتي الكا. Mon mari جاب لا طوندوز المقاس كدا, il m'a rasé la tête. زاد هو تاني il s'est rasé la tête. Entre temps تاني خاوتي mes 3 frères تاني داروا لا ميم شوز, 3 خاوتي تاني, صحابهم صحاب الزوج ديالي. دونك اون تو كنا 18 بيرسون, 18 شخص كاع داروا بولا زيرو على جالي. والدعم كما يقولوا الدعم تاع لا فامي, تاع لي زامي, تاع الزوج, تاع الام, تاع الاخ, سي كيك شوز انيكسبليكابل. شغل هذه هي الحاجه اللي توقفنا, اللي تخلينا كل يوم نوضوا الصباح, كل يوم نشربوا الدواء ديالنا, كل يوم
chaque 3 semaines نروحو نديرو لا سيونس ديالنا même si on est KO تخلينا اوسي نحاربوا هذا السرطان على جالنا على جال فاميلتنا على جال ناس اخرين في هذا لو كونسير دو سا سرطان ثدي مش سا توش با برك عضو باغ اكزومبل كيما قال باغ اكزومبل سرطان تاع الكولون ولا نو سا توش لام سا توش لا فام المراه كيما يقول لك في صعب فيمينيتي dans sa vie quotidienne dans sa vie مع son époux لي سيونس ديالي انا كان مقرر ندير 12 سيونس تاع شيميوثيرابي تاع العلاج الكيميائي و لو كا ديالي ما قدرتش نكملهم لحقت لا كاتريام وليت ندير دي زاليرجي المواد تاع كيميائيه وما عرفوش لوكال داروا لي بزاف دي زيكزامان ميديكو باش يعرفوا من واش راني اليرجيك ما لقاوش حبسوا لي الاخر قالوا لي تقعدي سو سورفيونس سيتادير كو ندير بزاف لي سكي ايماجري باغ اكزومبل سكانير اي ار ام بون الحمد لله دوكا جو ني بلي دو كونسير كوتي دو سان باسكو استئصال الثدي نحى باغ كونطخ عندي دوطخ ميتاستاز dans d'autres lieux عندي par exemple une tache sur le foie sur la surrénale droite عندي في ليزو ودوكا يحاولوا يعرفوا اسكو سي دي ميتاستاز ولا سي ان اوتر كونسير ان دوزيام كونسير والحمد لله يا دي جور كيما يقول لك جو بو ميم با ما نقدرش ميم با نوض من فراشي كاين نهارات اللي جوزت ايامات في الفوتوي رولون جوزت ايامات نمشي بدي بيكي جوزت ايامات ما نمشيش كامل جوزت ايامات درت دي فورماسيون سور انترنت جوزت دوطخ ايامات واحد اخرين نسي نعاون ناس واحد اخرين مرات كيما انا الوغ ايتي سويت ان كومونتير درتو في اون باج فيسبوك عرفت دي بيرسون اللي كانوا بزاف واقفين معايا وهما اللي تاني سيتي دي بيرسون فيرتوال يعني فتحت هذاك الجروب سميت لو جروب ديالي كونسيروز اي اوروز صح جو سوي اون بيرسون كونسيروز صح انا مريضه بالسرطان بصح هذا الشيء مش حيمنعني باش نعيش هذا الشيء مش حيمنعني باش نكون باش نكون زوجه باش نكون اخت باش نكون بنت حبيت نكون موا كيما يقول لك جاد نعاون هاد النساء لو كان نسمع لها لو كان نسي نعطي دي كونساي على حساب واش نعرف انا الكونسير ما يقتلش الاجل كي يلحق الاجل تاع لا بيرسون هذوك هذيك هي سي بون خلاص تما كنموتوا واش حيقتلك ني ان كونسير دو سان ني دي ميتاستاز ما تخلي حتى حاجه تحبسك اوتون كو فام باش تحاربي هذا السرطان كل واحد فينا يقدر يساهم بطريقته هدف واحد يجمعنا هذا التحدي ما يخصش غير الكبار هدف واحد يجمعنا هذا التحدي ما يخصش غير نساء هدف واحد يجمعنا لأن هذا التحدي يكون أسهل مع بعض هدف واحد يجمعنا لنساند معا قضية سرطان الثدي لنقوم بالكشف المبكر